بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهد الكريم، هناك من يحكم بتكفير بعض المسلمين بسبب موالاتهم للكفار من وجهة نظره، ويستدل على ذلك بآيات من القرآن الكريم. والسؤال هو: هل كل صور الموالاة مكفرة؟ للإجابة على هذا السؤال تابعوني في هذا اللقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. مشاهدي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في هذه الحلقة نقف مع قول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. البعض يفسر هذه الآية تفسيرا خاطئا، حيث إنه يوسع مدلول الموالاة ويجعلها تشمل كل صور التعامل مع غير المسلم، وبناء على ذلك أطلقوا الحكم بتكفير كثير من المسلمين بدعوى أنهم يوالون غير المسلمين. نعم، هذا أمر واقع، وهذه الفتوى التكفيرية منتشرة. كل صور الموالاة من وجهة نظرهم مكفرة. فعلى سبيل المثال، الشخص المسلم الذي يدخل في شراكة مع غير المسلم في الاستثمار مثلا هو من الموالين في نظرهم، والرجل المسلم الذي يأخذ برأي مكتب استشاري غربي هو من الموالين، والرجل الذي يتعاقد مع شركة أجنبية لتنفذ مشروعا فيه خير للمسلمين هو أيضا من الموالين في نظرهم، ويحكمون عليه بالكفر. ولا شك أن هذا تفكير ضيق وفهم سيء للآية الكريمة، وواجبنا هنا أن نبين ما استقر عليه كلام العلماء في تفسير هذه الآية المباركة حتى نعرف التأويل الصحيح للآية الكريمة. فأقول على بركة الله: من يتتبع كلام العلماء في كتب التفسير وغيرها سنجد أنهم يصرحون أن الموالاة المكفرة هي التي تكون بالرضا عن دين الكفار أو تصحيح مذهبهم أو حب ظهورهم على المسلمين. أقول مرة أخرى: العلماء يقولون الموالاة المكفرة، أي التي تخرج صاحبها عن الإسلام، هي التي تكون بالرضا عن دين الكفر أو تصحيح مذهب أهل الكفر أو حب ظهور الكفر على الإسلام. فمن كانت لديه هذه النية وهذا المعتقد فهذا كافر دون شك. وهذا ما أشار إليه الإمام الطبري عند تفسيره لقوله تعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء. يقول الإمام الطبري: أي لا يتخذ المؤمنون الكافرين ظهرا وأنصارا يوالونهم على دينهم ويحبون ظهورهم على المسلمين ويدلونهم على عورات المسلمين، فمن يفعل ذلك فقد برئ من الله وبرئ الله منه، لأنه ارتد عن الإسلام ودخل في الكفر. هذا هو فهم العلماء لهذه الآية الكريمة وللموالاة المكفرة. إذن يا جماعة الخير، مفهوم الموالاة ليس مفهوما واسعا، وإنما هو ينصرف إلى من يميل بقلبه إلى دين الكفر، إلى من يحب أهل الكفر، إلى من يحب ظهور أهل الكفر على أهل الإسلام، إلى من يساعد الكفار في ظهورهم على المسلمين. هذه هي الموالاة المكفرة. وعلى ذلك فليس من صور الموالاة لقاء الكفار أو التفاوض معهم أو التعاقد معهم مثلا في أمر فيه مصلحة للمسلمين. مثل هذه الصور ليست من موالاة الكفار أصلا، ولا تدخل في الموالاة التي تخرج صاحبها عن الملة. أيها المشاهد الكريم،
ولعله في هذا المقام يجدر بي أن أذكر شيئا مهما، وهو أنه لا ينبغي للمسلم أن يتسرع في الحكم بتكفير أخيه المسلم. هذا أمر عظيم جلل تهتز له السماء، ويجب أن يحتاط له الإنسان ولا يتعجل فيه أبدا. من أجل ذلك حذر من هذا الأمر أئمتنا الكبار، فها هو الإمام الشوكاني يقول: اعلم أن الحكم على الرجل بخروجه من الإسلام ودخوله في الكفر لا يحل لمسلم يؤمن بالله واليوم الآخر أن يقدم عليه إلا ببرهان أوضح من شمس النهار. وقد احتاطت الشريعة الإسلامية لهذا الأمر ومنعت من التسرع في الحكم بتكفير المسلمين، فقال تعالى: ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا. ولهذه الآية قصة يحسن ذكرها، فقد روى الإمام أحمد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر رجل من بني سليم على نفر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان يرعى غنما له، فسلم على أصحاب رسول الله، فلما سلم عليهم قالوا: إنه لا يسلم علينا إلا ليتعوذ منا، أي هذا الرجل خاف منا فأظهر الإسلام خشية أن يقتل، فإذا بهم يقدمون على الرجل ويقتلونه ويأتون بغنمه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فغضب منهم رسول الله، ونزلت الآية الكريمة محذرة ومنبهة على أنه لا ينبغي التسرع في الحكم بتكفير الناس. وهذا أيضا ما فعله رسول الله صلى الله عليه وسلم مع سيدنا أسامة بن زيد، حيث إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث سيدنا أسامة في سرية لتأديب بعض اليهود، فلما سمع اليهود بمقدم المسلمين هربوا إلا رجلا واحدا اسمه مرداس، قدم على المسلمين وهو يردد ويقول: لا إله إلا الله محمد رسول الله. فهنا أقدم عليه سيدنا أسامة وقتله، فلما علم رسول الله صلى الله عليه وسلم غضب غضبا شديدا وأخذ يقول: قتلوه قتلهم الله، قتلوه قتلهم الله. فلما عاد سيدنا أسامة قابله رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال له: يا أسامة، أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟ كيف إذا خاصمك بلا إله إلا الله يوم القيامة؟ فقال له: يا رسول الله، إنما قالها تعوذا من القتل. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا شققت عن قلبه؟ نعم، الإسلام كان حريصا على أن يظل المسلم في ربقة الإسلام وداخل حظيرة الإسلام، ولا يليق بأي إنسان أن يتعجل ويتسرع في الحكم بتكفير هذا وإخراج هذا من الملة. هذا ليس من الدين، بل للتكفير ضوابط يا جماعة الإسلام، وأهمها أنه لا يصدر من أهل الاختصاص وأهل القضاء الذين تتوافر لديهم المعلومات وتتوافر لديهم القرائن حتى يحكموا بإخراج الرجل من دين الإسلام. نسأل الله العلي القدير أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.